جبت لك بقى كل الحاجات الحلوه اللي انا قلت لك عليها. جبت ميه؟ ميه طبعا جبت لك ميه. والنبي هبقى ميه عشان اتشنم. في يا ابني واحنا في صحراء؟ والنبي انسى. ميه متلجه. ياه واحد كان هفطن قوي. ما تحط دي. وانا لازم اروح المدرسه النهارده. في قهوه هنا بايعه على النص جميله قوي. تعالى نشرب على اشياء. قهوه؟ ما اسمعكش بتقول كده تاني. انا مش بصرف عليك عشان تجي في الاخر تقول لي قهوه. امسك الشنطه دي ويلا روح على المدرسه واخوك هو اللي هيجي ياخدك. مش هتيجي تاخدني؟ لا انا ورايا مصلحه كده. يلا احمد ايه كل التاخير ده؟ يلا عشان جبت لك حاجات حلوه في البيت. يلا ايه ده عبده؟ تعالى نروح نسلم عليه. يلا مالكش دعوه بعبده. عبده بيعمل حاجات وحشه. حبيبي انت مجنني ليه؟ مش انت اللي ليك ان انا اديك سنتي يترشمك؟ فين فلوسك؟ فلوس؟ انا ما يشغلنيش فلوس. انا عايز سجاره تعدل لي دماغي عشان اخوك سندان ما بيتهزش. تديني سجارة تكيفني اديك فلوس. انا بقى احب الناس اللي دماغها تقيله زيك كده. اما الجيل الجديد كله هلس. امسك يا زماله حاجه من اخ لاخوه. دي ولا تهزني. خد يا بطل خد. انت الله اكبر عليك. ده انت ضايع فلوسك. انت مش هتبطل اللي انت فيه ده بقى يا جدع. مش عشان اخوك الصغير. انت بقى اللي جاي تعرفني اعمل ايه وما اعملش ايه. اقول لك على حاجه بقى. انا هاخد اخويا الصغير ده غصب عنك وهصرف عليه ومن فلوس المخدرات. وانت هوا. بص بقى هجيبها لك من الاخر. ما بيني وما بينك المحاكم. وهتشوف بقى هيدوا الواد الصغير اللي بتاع المخدرات ولا ليه. يلا بقيت بتاع محاكم يا ابن اللذينة. هي فين البتاع اللي انا كنت ماسكها؟ بقول لك والنبي يا رئاسه. بس كنت قصدك في خدمه قد كده. كنت عاوزك تبعت لي واحد هيخطف حد. لا مرزوق مين؟ انا عاوز واحد في سن ال 17 سنه حتى العين ما تبقاش عليه. بس عيل حرص. هيخطف مين؟ هيخطف اخويا يا رئاسه. فين اللي هخطف؟ ايه ده بس كده عشان افهمك كل حاجه. ما تحرقش كتير. بص اللي انت هتخطفه ده اخويا الصغير. هيبقى فين؟ هيبقى في المدرسه. كل اللي عليك هتقول له انا اجيب لك شوكولاتايه، جايب لك ورديه، اي حاجه من دي. ومن هنا هتقوم قطره وقفشلي فيه. ايه رايك بقى في الجوان بتاع اخر مره عشان تعرف بس ان اخوك حاجاته موت؟ ولا هزني. انا بقول لك انا راجل سندان عايز كده حاجه. انا بقول لك انا راجل سندان. يلا بقى يا سندان دلوقتي عامل ايه؟ وحشتني. اوعى ايدك. انا بكرهك. انت بتبيع حاجات وحشه والناس بتموتهم. انا عايز اخويا التاني. ولا انت مين اللي قال لك كده؟ انا. وبعدين مش انا اللي بجيب لك الحاجات الحلوه وبشوفك عاوز ايه وبجيبهولك؟ انت بتبيع مخدرات بتموت الناس. الناس بتقول انت اخو المدمن. اخو المدمن؟ لما تزعلش يا محمد وتعالى في حضن اخوك. من هنا ورايح اخوك هيشرفك وبس. محدش هيعايرك بيه تاني ابدا. وانا بوعدك ان انا عمري في حياتي ما هخش في السكه دي تاني. وكل ده عشان اخويا محمد الصغير. وانا واثق فيك. يلا بقى عشان نجيب لك شغلانه بس بالحلال. طب يلا بينا. لا انا مش عايز حلال. عايز حرام. عاوز حرام؟